والله انت ساعدني زماني لسكونك يا مصر، وابنيلي فيكي جنينة فوق الجنينة قصر، وابعت منادي ينادي كل يوم العصر لمصر جنة هنية للي يسكنها، اللي بنى مصر كان في الأصل حلواني. مصر الطحين والفلاحين والكدحين والملاحين والبنايين والسقايين والصيادين والمنشدين والمغرمين والصنايعية، مصر النخيل والنيل والصبر في المواويل والغزل والملاغية، وعلى البحر جمالات بيملوا دوارقهم، عيان يا طبيب وصفوا لي الدواء رقهم. مصر السمار، مصر السمار والعمار وابن اياس والجبرتي وبدايع الزهور وعجايب الاثار وحواديت الشاطر حسن ومن الغوله وسكة السلامة وسكة الندامة وسكة اللي يروح ما يرجعش وضرب الحبيب زي قتل الجبيب ما يوجعش. مصر الحقول والبقول ونوار الشعير والفول والثورة على المحتل يا سعد يا زغلول، ثورة صعيدة ورشيدة بحروة وصحروة يهود أو نصارى ومسلمانية، بلادي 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 جحافل تغني النشيد ومشبكين الأيادي زي السياج الحديد، ومصر صورة أميرة موشومة على كل إيد أو ابتسامة أخيرة على شفايف شهيد. وتصهل للمعمعة اتنين تلاتة اربعة، تنده تقول يا مدد تلقاها في المطبعة، درة بنات العرب في العقل والهندام، صنيورة أخت القمر موعودة بالأحلام، جابها الهوى عندنا من صهد حر الشام، وبنت هند حنيت صحفية حسارية وفنانة سياسية، وهي ذات نفسها كلية للإعلام، وفنانين البلد بيضربوا لها سلام، شوفوا البنات يا سلام لما الوطن ينضام، الاسم فاطمة والشهرة روزة، والروز ده أحلى كلام، نظرة يا بنت العرب يا مهرة الأحلام.